السلام عليكم خوتي المشاهدين، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وما تنساونيش les likes، الله يجازيكم بخير، وديروا الاشتراك اللي مازال ما اشترك في القناة يشترك، هكا كتكون شجعتيني باش نجي نعطيكم المزيد من داكشي اللي طلبتوه مني. ولكن غادي بغيت نوصل واحد ال message، واحد الاخت او اخ، الله يجازيك بخير، واش عطاتك نفسك دير بحال داك التعليق؟ هذوك الناس مساكن راهم كيتقاتلوا، مساكن راه كلاو العصا، راه ما خلاو ما وقع ليهم باش وصلوا لديك الدويره اللي عايرتيهم عليها. راه حشومه، راه عيب عليك وعار، وراه كيف ما بغيتي للناس غادي يعطيك الله. واش نقول لك؟ الله يهديك. من هاد المنبر تنقول لك الله يهديك والله يجازيك بخير، هذا اللي نقول لك. ولكن كنتمنى ما تعاودش تكتب بحال دوك التعاليق السلبيه. دير اشتراك عندي ودير like و partager la vidéo ديالي، هكا كتكون شجعتيني والله يجازيك بخير، ما خسرتي والو. الحاجة الخايبه، الكلام الخايب راه ما ساهل، ما عنده لاش يليق.